والراجح والله أعلم أن من عليه قضاء ليس له أن يصوم 6 من شوال. أن من عليه القضاء ليس له أن يصوم 6 من شوال. لماذا؟ لأنها لم تشرع في حقه. لم تشرع في حقه. كيف لم تشرع في حقه؟ هذه 6 من شوال إنما شرعت بقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر، كما عند مسلم في الصحيح. إذن هذه الأيام 6 شرعت لمن؟ لمن صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال. إذن من لم يصم رمضان إما أنه لم يصم رمضان كله للعذر، أو صام بعضه وبقي عليه بعضه، فإنه لا يقال إنه صام رمضان، لا يدخل في هذا الحديث. وإذا كان لا يدخل في هذا الحديث بأي شيء يشرع له صيام 6؟ ما عندنا إلا هذا الحديث. فنحن نقول هذا الذي ما أكمل صيام رمضان هل يدخل في نص الحديث؟ الجواب لا. ما دام أنه لا يدخل في نص الحديث إذن لا يصوم 6 من شوال. فإذا أراد أن يصوم 6 من شوال ماذا يفعل؟ يبدأ بالقضاء حتى يصدق عليه أنه صام رمضان، ثم يصوم 6 من شوال.